ودابا انا جيت باش اليوم انا غادي نشرمل الدجاج معكم. ها هو والحوت حبابة فرخ، الله يخلف على الجواد، الله يخلف على الجواد. والحوت رقيق شطوط. دابا نبغي نسالي غنغسلو، ملي غنبغي نشرملو راه غنبين معاكم نشرملو. يدير ليه التشرميله، يا سلام. دابا نقيتيه ولا باقي؟ باقي، خليه بلاتي. ستير تبارك الله. هادو قل نوريهم، غنوريهم. شوف تبارك الله وسط العام شحال فيه يكون المهم كيلو؟ 3 كيلو هذا. تبارك الله الخوت، صدرو قد قداش غيكون ذكر هذا؟ والله ما عرفت. ايوا دابا خليكم تنساليو وغنعاود نتلاقى معاكم. يلا المشاهدين. الدجاج ديالي هذا عطية مخلطه، ضرب الزعفران، الربيع والثومه، هذا ورقة سيدنا موسى، ورقة زيت البلدية، وزيت على زيت الرومية. هاي كاسه كدير هذه ديال دابا داك هو اللي كيضرب في التغميره العراس. ها اختي هذه هي الشامية ديالي. ديري شوية الماء، ديري شوية الماء. هذا سيدي، هانتي اختي. اختي الشامية هادشي. الدجاج الغليظ اخوتي، هذيك العطريه انا شربت شوية كلشي فيه. هات خليني شي خوات ديال ميكا. داتو واش ديري ليه؟ تخليه الليلة كلها؟ نخليه الليل كله حتى غدا نطيبو في الصباح. ايوا بقاو مع الفيديو. بزاف في الطبق. يلا الحباب ديالي. خليتي دردك دردك دردك. صورنيش هسير. انت الحباب ديالي انا غدايا انا حطيتو غنحطو هدايا. شوف الدراري اش دايرين لينا، خليوناش نحطو على خاطرنا. وانتم ماني الخير اخوتي، هاك ديوركم. هانتوما الحباب ديالي خديجة هادشي شريتو ليكم باش كتكونوا حدايا تاكلوا حتى نتوما معايا. هانتوما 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 خارج الوطن وداخل الوطن، هاكم عندكم خديجة. ايوا سوا شوف اللايكات والبارطاج مع الحباب والخبز. الخبز هو اللي شاركت معكم الصباح حتى هو. هانتوما الحباب. ها انتم خبزي، ها. سليمان شنو؟ ها الخبز الاخر، ها دايرة ميكا باش كنديرو هنا باش كيبقى فتي. ها انتم خوتي، ها انتم مالين الخير، ها. كحزي عليا باش يشوفوا. ها. يلا يلا، ما تبخلوش عليها. انتم مالين الخير، من هنا حتى لفرنسا، من هنا حتى المغرب. bye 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 bye.